بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وش راكم يا حبيباتي يا أمهاتي؟ إن شاء الله تكونوا بخير وفي صحة جيدة إن شاء الله. اليوم راح نديروا مع بعضنا الشخشوخة. راح نديروا اليوم رقاق البرنوس، رقاق ربي يبارك تاع العرايس تاع المناسبات. واحد الأخت قالت لي يا أختي ديري لي الشخشوخة تاع المناسبات، قلت لها على العين والراس يا أختي، اليوم ندير لك الشخشوخة وتفرحي بها وتطيبيها. شات في المناسبات، شات في الأعراس، شات كي تحب أختي طيب الشخشوخة طيبها على طريقتي. راهي طريقتي ما شاء الله، راني ما طيبتهاش اليوم ولا غدوة، راني طيبتها في الأعراس، طيبتها في داري، طيبتها في المناسبات، طيبتها حتى الناس اللي سخفوا عليها طيبتها لهم. بالنسبة للشخشوخة هذه يا اخواتاتي، وش عندنا الساعة في الرقاق؟ نديرو بالمراحل، نديرو الرقاق الساعة هو الأول، ومن بعد ذيك الساعة نديرو المرقة la sauce. بالنسبة للرقاق وش عندنا؟ عندنا الماء، عندنا المغرف تاع الخل، وعندنا الملح، وعندنا يا اخواتاتي ربع كيلات تاع دقيق. انا راني ما نديرش بالكيله، بس على جال اختي درت بالكيله. شوفي يا اختي، درت انا ربع كيلات، ومن بعد واش نزيد لهم؟ نزيد لهم 5 مغارف تاع فرينه، 1 2 3 4، وهذه الخامسة يا اختي، ها هذه الخامسة، 5 مغارف تاع فرينه. نولوا نخلطوا كيما راكم تشوفوا، كيما هكا، كيما راكم تشوفوا. الفرينة وعلاه درناها؟ درناها حتى كي يعود لك الدقيق ناقص، الرقاق هذا ربي يبارك يجيك ما شاء الله. لازم ديري الفرينة في الرقاق تاع البرنوس، الرقاق كيما نقولوا حنايا تاع الورق. هاي لازم يا خواتاتي ديروا الفرينة هذه، ولازم ديروا المرحلة اللي درتها لكم انايا اليوم. واش نزيدو نديرو اخواتاتي؟ نديرو المغرف تاع الخل، هاي وراه نكبوها هنا. الملح رانا ما نديروهش دركا، دوكا نوري لكم الملح وقتاش نديروه، خاصة في الشخشوخة هذه، خاطر ما الشخشوخة هذه كون ما تجيناش ورق ورق راهي ما تجيناش شخشوخة تاع المناسبات. نبداو مباشرة، نسمو بسم الله ونبداو نبلو العجين تاعنا، الدقيق تاعنا بشوية، ومن بعد نولو مع بعضنا ان شاء الله. هانا نلمو في العجينة نتاعنا. شوف، ومت عندكم تفرعوا لها الماء ثاني، تعودوا تجروها ومن بعد تحصلوا فيها. غير نكبوا الماء بشوية، وحنا ماذا بينا نديروها شوية محزوقه باش نسقوها بشوية، باش العجينة تاعنا تاع اليوم ولا الرقاق تاعنا تاع اليوم يجينا ربي يبارك ما شاء الله. نخلوه كيما راكم تشوفوا فيه هكا ببوسه شوية. واش نروحو نديروا له؟ دوكا نروحو نحطوه في sachet تاع congélation كيما وريت لكم هذاك النهار. نقسمو العجينة على زوج كيما راكم تشوفوا، ونحطوها في sachet تاع congélation تاع المجمد، ومن بعد اخواتاتي نولوا مع بعضنا ان شاء الله. هانا اخواتاتي جبنا les sachets تاع ال congélation. دوكا نهزو العجينة هذه الاولى تاعنا ونحطوها لهنا، نخلوها ترتاح، نقفلو عليها ونخلوها. انا مازلنا ما درناش الملح، الملح دوكا نوريكم كيفاش نديروه. انا بالنسبة ليا اليوم عندي ضياف، على بها راح ندير شخشوخه تاع المناسبات. كي طلبتني اختي مالا قلت علاش لا، مادام عندي ضياف ندير لهم شخشوخه، وندير لاختي الشخشوخه اللي قالت لي عليها. بربي ان شاء الله تشوف اختي الشخشوخه ان شاء الله وتعجبها وتطبقها. دوكا حنايا نحطوا العجينة نتاعنا كيما راكم تشوفوا هكا في les sachets هذو، نخلوهم يرتاحوا، ومن بعد اخواتاتي نولوا مع بعضنا ان شاء الله. العجينة نتاعنا انا خليناها ريحت، خلوها 10 دقائق، كنتشتو 15 دقيقة مليح. واش نديرو دوك؟ نبداو نعجنو بالليبوسه كيما راكم تشوفوا هك، نبداو نعجنو هك بالليبوسه. شوف، لازم العجين تاع المناسبات لازم يتعجن الساع بالليبوسه، وذيك الساعة نبداو نديرو في الملح، ونبداو نسقو فيه بالماء باش يجينا العجين تاعنا ارطب، وباش يجينا العجين تاعنا مورق مع ذاك المغرف تاع الخل. هذيك هي. نبداو نديرو في الملح كيما راكم تشوفوا، ونسقو. ونعجنو كيما راكم تشوفوا. ها نعجنو بشوي بشوي حتى نتحصلوا على النتيجة اللي رانا نحوسوا عليها. المهم ما تفرعوش الماء، بالعقل لصقوه بالعقل كيما راكم تشوفوا خواتاتي. ها ندخلوا ذاك الملح في وسط العجين ونولوا مع بعضنا ان شاء الله. نعجنو، شوف هانا نكمل في عجيننا نعجنو فيه، نزيدو نديرو الملح ونسقو بشوي كيما راكم تشوفوا. نديرو هذه الحركة هذه بالبنيه تاعنا كيما هكا. لازم العجين تاعنا لازم يتعجن bien comme il faut كيما راني نوريكم هكا. دوكا نكملو كيما هكا ونولو مع بعضنا ان شاء الله. هانا نعجنو، شوفوا خواتاتي كنا نعجنو. ها لازم حتى نتعود لنا لهذا هذو كوم يعود لناش ارطب ارطب يا خواتاتي، غير ما كان له تقولوا ها وانا عجناه. لازم الرقاق تاع المناسبات لازم يتعجن مليح. اللي عنده pétrin هاو يعجن على روحه، واللي ما يعدوش يعجن بيديه. وانا حبيت نعت للناس الكل باللي شتا اللي عنده ال pétrin ولا ما عندوش. نزيدوا الملح بالعقل ونذوقوه، نذوقوه هكا على راس لساننا، نشوفوا العجين تاعنا خاطر ماه لازم نديروا له الملح دوكا باش يتلاح لنا مليح. شوف كيف راهو يطرطق، شوفوا خواتاتي كي راهو يطرطق، وشوفوا كيفاش رطاب، وشوفوا les boulettes اللي قلت لكم عليه. شوف دوكا نكملوا حنا كيما هاك ونولوا مع بعضنا ان شاء الله. زدت له خواتاتي شوية تاع ملح وسقيته بشوية تاع ماء، ما نكثروش الماء فيه ياسر، شوية برك. شوفوا خواتاتي كي راهو يطرطق. شوفوا les boulettes، ها شوفوا ربي يبارك، جا عجين ربي يبارك ما شاء الله. هذا هو العجين اخواتاتي اللي يعود يطرطق في ايدينا، هذا هو تاع الرقاق تاع المناسبات كيما راكم تشوفوا. صح نتعبوا فيه شوي بصح تجينا حاجة ربي يبارك ما شاء الله. دوكا واش نروحو نديرو؟ دوكا حتى الملح ذوقتو لقيتو لاباس عليه، دوكا نحطو في les sachets هذه ونخليه، ومن بعد نولي العجينة الاخرى، ومن بعد اخواتاتي نلوحو مع بعضنا ان شاء الله. شوفوا اخواتاتي حبيت نعت لكم، درت له قطرة تاع زيت، ها قطرة ما تكثروش. هاني العجين تاعنا ربي يبارك ما شاء الله. دوكا نحطوه في les sachets تاع ال congélation كما قلنا، ونخلوها اخواتاتي يرتاح. مادام نزيدو نروحو نعجنو العجينة كيما نفس ما عجننا هذه العجينة، نعجنو العجينة الثانية كيما عجننا العجينة هذه الاولى. انا نعت لكم اخواتاتي باش ما يجينيش الفيديو طويل، ونولوا مع بعضنا وحنا نلوزو فيه ان شاء الله. بالنسبة للرقاق يا اخواتاتي دركا نلوزوه ونحطوه في plat ونلوحوه ان شاء الله، نلوحوه كيما نقولوا حنايا برنوس بربي ان شاء الله. دوكا نعته لكم. وبالنسبة يا اخواتاتي la sauce تاع الشخشوخه هذه تاع المناسبات، قالت لي واحدة، قالت لي طيبين لنا يا ام وجدان الشخشوخه تاع المناسبات نتاعكم. معليش قلت لها على العين والراس نطيب لاختي الشخشوخه. بالنسبة للشخشوخه هذه تاع المناسبات انا مش راح نطيب لكم تاع العروسة، تاع العروسة ساعة اخرى يا اخواتاتي نديرها لكم في قصعه ما شاء الله وكبيره وتجيب اللحم. بالنسبة اليوم راح ندير لكم شخشوخه تاع المناسبات سما تاع ضياف، كيما اليوم انا عندي ضياف. واش راح نديرو؟ عندنا دجاج، عندنا طماطم تاع الحب كيما راكم تشوفوا ريحتها، عندنا البصله اليابسة، عندنا الطماطم تاع الباط، عندنا الزيت، عندنا البصله يا خواتاتي تاع الورق، وعندنا المدينة السمن، عندنا الثوم، الهريسه، الحمص. بالنسبة les épices واش عندنا؟ عندنا فلفل الحار، وعندنا فلفل الاكحل، وعندنا فلفل بارد، عندنا الملح، وعندنا الكزبر، وعندنا راس الحانوت، عندنا البيض. نروحوا اخواتاتي مباشرة في طريقه تحضير la sauce ان شاء الله. بالنسبة la sauce تاعنا يا اخواتاتي واش نديرو؟ نديرو نص مغرف تاع سمن كما راكم تشوفوا هكا، نص مغرف، اي نص مغرف هذه تاع سمن. نديرو ربع مغارف تاع زيت، ربع مغارف تاع زيت. واحدة، زوج، ثلاثة، ربع مغارف تاع زيت. نولو مع بعضنا ان شاء الله. نلوحو الدجاج تاعنا في السمن والزيت اللي كنا درناه مع بعضنا كما راكم تشوفوا، نخلوه يتقلى شوي، وذيك الساعة نكملوا المراحل ان شاء الله. نديروا البصله تاعنا، راني دايرة خواتاتي دايرة زوج حبات يعودوا ملاح، ما كبار ما صغار، بصح لازم تجي ال quantité هذه تاع البصله الشخشوخه تاعنا يا خواتاتي، وخاصة تاع المناسبات راهي تجيها البصله كما نقولوا حنايا مليح، ما تشحوش في البصله كما راكم تشوفوا. نخلوها تتقلى ونولوا مع بعضنا ان شاء الله. نديروا اخواتاتي البصله هذه تاع الورق هذه الخضراء، راني نشي نزاود، راهي تجي بنه عظيمة يا اخواتاتي. البصله الخضراء هذه راهي تزيد بنه على بنه. نحطوا هذه البصله هذه، ما تكثروش، ديروا يا ربي زوج ريسان تاع بصله تاع الورق بالورق تاعها يا اخواتاتي، يا تحتاني، لا تحتاني هذاك الاخضر شوي، ما تكثروش الورق ياسر ياسر ياسر. نزيدو نحطوا les épices تاعنا اللي كنا ذكرناهم، فلفل حار، فلفل لكحل، فلفل بارد، ملح، راس الحانوت وكزبر، نحطوهم هنايا. لازم كل شيء يتقلى مع بعضاه باش يخش في وسط الدجاج ويجينا الدجاج تاعنا بنين. نحطوا الطماطم تاع اللباط زوج مغارف يا خواتاتي، نحطوهم هنا. نحطوا الثوم، حطيت لهنا يا خواتاتي 4 سنات تاع ثوم. نحطوا الثوم، لازم الثوم في الشخشوخه باش تجينا بنينه ومرعرعه والدجاج يطيب لنا بنين. الهريسه درت مغرف تاع هريسه، كان حبيتو نتوما ما ديروش، بصح يحمر لكم الشخشوخه وتجيكم شخشوختكم حمراء ربي يبارك ما شاء الله. ها راني نعطيكم في l'astuce كلها، ما ندرق عليكم والو باش تجيكم شخشوخه بنينه. نخلو هذا كلشي يتقلى مع بعضاه ونولوا مع بعضنا ان شاء الله. ها خواتاتي la sauce تاعنا، ها الدجاج كي راهو يتقلى، شوفوا لازم نقلوه ربي يبارك، لازم يجي ما شاء الله. لازم التقليه هي اللي تخلي الشخشوخه تجيكم بنينه. لوحوا الطماطم تاع الحب، درت زوج حبات كبار. ها خواتاتي الطماطم تاع الحب لازم تلوحوا. نحرك اخواتاتي شوية ونخلي الطماطم و les épices كامل يخشوا في الدجاج، ونخليها تتقلى في عقلها، ما نديروا لا ما لا والو، نخلوهم الساعة يتقلاو ومن بعد نولوا مع بعضنا ان شاء الله. شوفوا اخواتاتي اللحم كيفاش تقلى، شوفوا شوفوا كيف طلعت زيتها من الفوق، شوفوا ربي يبارك la sauce كيفاش ذبلت هذيك البصله و la sauce ربي يبارك. شوفوا كيفاش راهو خاثر، ما زدنا حتى قطرة تاع ماء. دركا واش نديرو؟ دركا نمرقو لازم بالماء السخون اخواتاتي، نمرقو غير على الحاشا ما نمرقوش فوق اللحم كيما راكم تشوفوا كيما هكا. دركا نزيدو قميله واحدة اخرى تاع ماء، ومن بعد اخواتاتي دركا نفرمو عليها ونخلوها حتى يطيب لنا الدجاج، ومن بعد نولو مع بعضنا ان شاء الله. هاي اخواتاتي هاو la sauce تاعنا تاع الشخشوخه، هاو طاب، هاو الدجاج تاعنا طاب، هاو راه. دوكا نحوه نحطوه في l'assiette، ومن بعد نولو نصفوا المرقه تاعنا la sauce تاعنا، ومن بعد نولو مع بعضنا ان شاء الله. انا خواتاتي هاو المرق la sauce تاعنا انا نصفوا فيه، ما حبيت ندرق عليكم حتى حاجة، قلت لكم راح نصفي، بس قلت الساعة نشوف انا وخواتاتي باش يشوفوا معايا كيفاش رانا نصفوا في la sauce تاعنا تاع الشخشوخ. ها يا خواتاتي كيفاش رانا نصفوا فيها. دوكا نروحوا ان شاء الله نتلاقاو وهي صافية ان شاء الله في كاكوطتنا. ها هو خواتاتي la sauce تاعنا تاع الشخشوخه اللي نحينا كيما شفتوا الدجاج. ها هو la sauce تاعنا ربي يبارك ما شاء الله. شوفوا كيفاش راهو ميدم، شوفوا انا صفيتو خواتاتي، شوف كيف راهو صافي. يا اخي قلت لكم صفيتو لعدت لكم. دوكا واش ندير؟ هاي البطاطا دوكا نحطوا البطاطا كيما راها هكا خواتاتي، كيما راها هكا نحطوا البطاطا كيما راكم تشوفوها حبات حبات. انا نطيشتي نطيبها في لاصوص ومن بعد نحيها ونقليها وتشوفوني كيف نزينوها مع بعضنا. ودركا خواتاتي نخلو البطاطا تطيب، نغطوا عليها ونخلوها طيب. ومن بعد اخواتاتي كي طيب البطاطا نحوها ونوريكم واش كاين. من بعد نهزوا الزيت اخواتاتي، ها وين راهي العجينة نتاعنا. دوكا نحوها، ها نحوها من ال sachet تاعها. ودوكا نبداو ان شاء الله نلوزو. نديرو شوية زيت ونبداو نلوزو في العجينة نتاعنا. شوفوا قداش نديروها، شوفوا هاي البوله يا خواتاتي كيفاش نديروها. شوفي العجينة كيفاه، ربي يبارك كيفاش. وشي نديروها شوية كبيرة على خاطر ما راح نديروها لوزه كل لوزه وحدها، ماناش راح نديرو زوج لوزات ولا ثلاث لوزات. اخي ما فادي لكم ثلاثة ثلاثة ونديرو بيناتهم الزيت. دوكا راح نديرو وحده وحده كيما نقولو حنا، نديرو برنوس اخواتاتي. دوكا تبعوا معنا، دوكا نلوزوهم وكل مع بعضنا ان شاء الله. ها اخواتاتي اللوزات تاعنا كيفاش لوزناهم. دوكا واش نديرو، دوكا نغطو بكيس بلاستيكي طوالسيري كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نخلو اللوزات نتاعنا يرتاحوا، ومن بعد نولوا مع بعضنا باش نشوفوا الرقاق تاعنا كيفاش نلوحوه ان شاء الله. اخواتاتي الحمص راني مطيبته اخواتاتي نص طياب. دوكا نلوحو خاطر ما قريب البطاطا طيب، ما بقالناش البرمة تاعنا ان شاء الله طيب. نلوحو الحمص، نلوحو الفلفله هذه باش تبنن لنا la cocotte تاعنا، ونغطوا عليها ونولوا حتى نطيب البطاطا كما قلنا قبيل، ونشوفوها مع بعضنا ان شاء الله. خواتاتي هاي البطاطا دركا انا نحيناها، هاي طابت انا نحيناها. دركا نقلوها. واش نديروا اخواتاتي، نديروا هذه القطعة تاع القرفه، ما نديروش البودر. لازم الشخشوخه تاعنا تاع المناسبات نديروا لها هذه القرفه. المساكره كامل يديروها يا اختي، كان عينك في الشخشوخه تاع المناسبات. انا على واه راح نديرها في الاخير، نديرها في الاخير تطلق لي شوية البنه ومن بعد نحها، مش راح نخليها. شوف يا اختي كيما هك، ها نحطها لهنايا ونحرك. وهاي حبه بطاطا مرستها، نحط الحبة تاع البطاطا هذه باش تخثر لي la sauce تاع الشخشوخه. شوفي يا اختي، نحط انا البطاطا هذه نكملها هنايا، ومن بعد نعاود نحط هذيك الفلفله ونشوفها في الطماطم، ومن بعد نولوا مع بعضنا ان شاء الله. خواتاتي راح نزيد لها مغرف تاع طماطم. قبلها درت زوج مغارف، انا كوكوتي شوية وشوفوا المرقه قداش، كوكوتي شوية كبيرة وشوفوا المرقه قداش. راح نحط مغرف كيما هذه يا خواتاتي تاع طماطم مصبره، ونحط زوج مغارف تاع سكر. حنايا راني الشخشوخه تاعنا تاع البساكه تاع المناسبات نديرو فيها السكر اختي، نديرو فيها زوج مغارف تاع سكر، راهي ما تبانش يا اختي. السكر كي نديروه كانك ما درتيش، تجيك حلوة وتجيك بنينه تسخف. دركا نزيدو نكملو الفلفله هذه تاعنا، نخلوها تولي تعطينا الريحة، ونخضرو حنا شخشوختنا نخضروها، ومن بعد نولو مع بعضنا ان شاء الله. هام اخواتاتي la sauce تاعنا تاع الشخشوخه، شوفوا ربي يبارك كيفاش جات خاثره. شوفوا انا درتها لكم في القناة الشخشوخه، بصح وشي ما عطيتلكمش التفاصيل تاعها قد قد. بصح تاع اليوم اخواتاتي راني درت الفيديو شوية طويل، راني وريته لكم الشخشوخه قد ما تقدروا ديروها، ربي يبارك ما شاء الله كما درتها لكم انايا اليوم. تبعوا الطرق اللي راني قلتها لكم وتبعوا التفاصيل. شوفوا اخواتاتي الشخشوخه كيفاش راهي تجي، la sauce تاعها لازم يجي كيما هك خاثر، مع الحبة تاع البطاطا ذيك اللي مرسناها، مع نخلوها تخثير ما نشلفوهاش، مع التقليه لازم باش تجيكم كيما هكا اخواتاتي. دوكا هذاك القرفه هذيك نقدروا اخواتاتي نحوها عادي normal، نحو القرفه نحوها، والشخشوخه تاعنا تكون حاضره هاي بالحمص تاعها بالفلفلات. شوفوا ربي يبارك فيها جات ربي يبارك ما شاء الله. دوكا نزيدوا لها زوج دقائق ونطفوا عليها. هاو البيض اخواتاتي ثاني غليناه بشوية ملح باش يتنحى لنا facilement. هاو راهو غليناه. دركا هانا غلينا البيض والدجاج تاعنا، دوكا نحمروه ونحمروا البطاطا ونشوفوا اخواتاتي الساعة الرقاق كيفاش نطيبوه ورق ورق، ومن بعد نوريكم ان شاء الله حنايا مزينينها في القصعه ان شاء الله. هانا اخواتاتي انا نطيبوا في الرقاق تاعنا ورقة واحدة فوق اختها. هانا اخواتاتي كيفاش نهزوا الرقاقه تاعنا، ها كيفاش نهزوها، ودوك نحطوها مع بعضنا في الطاوه. ها اخواتاتي الرقاقه تاعنا، ها وراهو واحدة فوق اختها. ها اخواتاتي هاكم تشوفوا فيه، ها. هذا هو الرقاق تاع المناسبات اخواتاتي كيما راكم تشوفوا. دوكا ندوروها مع بعضنا ودوكا تشوفوا الرقاق كيفاش رانا نطيبوا فيه ان شاء الله. نديروا له اخواتاتي الزيت كيما راكم تشوفوا فيه، وانا ما نشتيش même هذا ما نشتيش كثر فيه الزيت، ونولوا ندوروا الرقاق تاعنا كيما راكم تشوفوا فيها هكا. انا دورناه، شوف كيفاش طابت ربي يبارك. دوكا نزيدو نديروا واحدة مع بعضنا ان شاء الله. هانا نزيدو نلوحو اخواتاتي مع بعضنا الرقاق هذا تاع المناسبات، غادي نلوحوه وحده فوق وحده كيما راكم تشوفوا برانس. دوكا نديروها كيما هكا ومن بعد ندو نلوحوها مع بعضنا ان شاء الله. هانا اخواتاتي نزيدو نلوحو الرقاق تاعنا مع بعضنا. ها شوفوا اخواتاتي، لازم يجي الرقاق هذا لازم يجي رقيق. ها كيما راكم تشوفوا، كيما شوفوا اخواتاتي كيف. دوكا نرشوه بشوية زيت ونقلبوا مع بعضنا الرقاقه ان شاء الله. هانا رشيناها بشوية زيت، شوفوا كيفاش نقلبوها. ها اخواتاتي، انا ما نشتيش ابيض اخواتاتي، نديروا 4 ولا 5 ولا 6 ولا ليش اللي كان، ومن بعد نولوا اخواتاتي كيما راكم تشوفوا هكا. ها نقلبوها كيما هكا ونهزوا لها حاشيتها كيما راكم تشوفوا هكا. ودركا نكملوا نطيبوا الحواشي يا اخواتاتي كيما راكم تشوفوا، ونأكدوا على الوسط ما نمسوهاش باش ما تحرقناش. ودوكا اخواتاتي دوكا نوري لكم كيفاش نفتوا فيه ان شاء الله. ها هو اخواتاتي الرقاق تاعنا هاو طاب، شوفوا ربي يبارك، شوف ما شاء الله، شوفوا جا ورق ورق. واللي يحب ينحي الحواشي يا اخواتاتي، انا بالنسبة ليا تاع المناسبات راني نحي الحواشي هذم، ماهمش ياسر خاطر ما يديروش الحواشي نطيبوهم وحدهم. ومن بعد نولوا اخواتاتي نقصوه كيما راكم تشوفوا هكا، ما نقصوهش صغير، نقصوه شوية كبير تاع المناسبات. وانا ما نشتيش ابيض كيما راكم تشوفوا فيه هكا، نشتيها اخواتاتي طايب. شوفوا ربي يبارك كيفاش جا ورق ورق، جا ما شاء الله. شوف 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 اخواتاتي، دوكا الرقاق تاعنا هذا نفتوه ونولوا مع بعضنا ان شاء الله. استنى استنى. ها هو اخواتاتي الرقاق تاعنا ربي يبارك جا، شوفوا جا ما شاء الله، شوفوا جا ربي يبارك ما شاء الله. تبعوا الوصفة تاعي يا اخواتاتي. وحنا الرقاق تاع الشخشوخه راهي تاع المناسبات، رانا ما نديروهاش شوي شوي، رانا نديروها بهذا الشكل بهذا القوام. شوفوا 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 لازم نديروها بهذا القوام اخواتاتي. شوفوا ربي يبارك جا ما شاء الله الرقاق تاع وحده فوق وحده، يعني برنوس. دوكا اخواتاتي دوكا ها وين راهي البطاطا قليناها، ها والدجاج حمرناه، ها هو الفلفل تاع المناسبات اللي نحطوه مع الشخشوخه اللي طيبته لكم في القناة، اللي يحب يتفرج يروح يتفضل يتفرج. درنا معاها ثاني البيض. دركا اخواتاتي نروحوا حنا نسجلوا قصعتنا ونقرنوها ومن بعد نولوا مع بعضنا ان شاء الله. شوفوا اخواتاتي لاصوص تاعها كيفاه جا، لازم يجي بدام كيما هكا كيما راكم تشوفوا، شخشوخه تاع المناسبات وتاع العرايس. شوفوا ربي يبارك كيفاه جات، شوف جات خاثره ما شاء الله على الحبة تاع البطاطا اللي مرسناها وحطيناها لداخل. اخي نعدتها لكم راهي لاستوس ربي يبارك ما شاء الله. ولازم حتى نتوما تخلوها تخثر، مش تحطوها ماء. شوفوا اخواتاتي شوفوا ربي يبارك جات ما شاء الله. انا حبيت نوري لاختي نقول لها هذه هي الشخشوخه تاعنا تاع المناسبات، هذه هي يا اختي. دوكا نولوا نسقوها مع بعضانا ونوروها لكم ان شاء الله. هانا خلصنا شخشوختنا يا خواتاتي، يا اختي اللي طلبتيني في الشخشوخه، والاخوات ثاني ياسر طلبوني في الشخشوخه تاع المناسبات، قالوا لي يا ام وجدان ديري لنا الشخشوخه تاع المناسبات. هاني درت لكم الشخشوخه تاع المناسبات، جات ربي يبارك ما شاء الله تشهي. هذه هي الوصفة الحقيقية يا خواتاتي تاع الشخشوخه البسكريه. ان شاء الله يا خواتاتي تقيدوها وان شاء الله تطبقوها وتديروها في مناسباتكم وتديروها ان شاء الله في افراحكم. درنا معاها سلطة variée كما راكم تشوفوا، حطينا معاها la sauce. شوفوا la sauce تاعنا ربي يبارك كيفاش جات حمراء ربي يبارك وميدمه. درنا معاها الفلفل اللي كنا خدمناه مع بعضنا هاي في القناة. اللي يحب يرجع للقناة ويتفرج يتفضل. حطينا ال dessert خاطر به اليوم عندي انايا ضياف. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الاخت والاخوات اللي طلبوني في الشخشوخه يكونوا ان شاء الله تفرجوا الفيديو هذا. وان شاء الله يا اخواتاتي، ان شاء الله كل ما تحتاجوا حاجة تطلبوها من ام وجدان راهي في الخدمة. وان شاء الله يا اخواتاتي اللي طلبوني في المملحات، واللي طلبوني في طاجين الحلو، واللي طلبوني في la purée، ان شاء الله يا اخواتاتي ان شاء الله نطلعوا درجه بدرجة، وان شاء الله هنلبوا الرغبات كلها. دوكا نسقوا اخواتاتي مع بعضنا هذه la sauce. شوفوا ربي يبارك جات تشهي. شوفوا ربي يبارك، نسقوا الشخشوخه تاعنا. ها شوفوا كيف جات حمرا، ربي يبارك. شوفوا اخواتاتي كيف جات حمرا. انا اخواتاتي سقينا الشخشوخه تاعنا. ان شاء الله نكونوا ان شاء الله لبينا الرغبات ان شاء الله كلها. وان شاء الله يا اخواتاتي ان شاء الله تاكلوها ان شاء الله بالهنا والصحة، ونقولوا مع الف الف سلامه.